يقول نسمع عن الرياء، فما حكمه في الإسلام وهل له أقسام؟ جزاكم الله خيرا. الرياء أن يعمل العبد عملا صالحا ليراه الناس فيمدحوه به ويقولون هذا رجل عابد، هذا رجل صالح، وما أشبه ذلك، وهو مبطل للعمل إذا شاركه من أوله، مثل أن يقوم الإنسان ليصلي أمام الناس ليمدحوه بصلاته، فصلاته هذه باطلة لا يقبلها الله عز وجل، وهو نوع من الشرك. قال الله تبارك وتعالى في الحديث القدسي: أنا أغنى الشركاء عن الشرك، من عمل عملا أشرك فيه معي غيري تركته وشركه. ولا شك أن المرائي مشرك مع الله، لأنه يريد بذلك ثناء الله عليه وثواب الله، ويريد أيضا ثناء الخلق، فالمرائي في الحقيقة خاسر، لأن عمله غير مقبول، ولأن الناس لا ينفعونه، لقول النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم لعبد الله بن عباس رضي الله عنهما: واعلم أن الأمة لو اجتمعوا على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. ومن أخلص عمله لله ولم يراعي الناس به فإن الله تعالى يعطف القلوب عليه ويثنى عليه من حيث لا يشاء. فأوصي إخواني المسلمين بالبعد عن الرياء في عباداتهم البدنية كالصلاة والصيام، والمالية كالصدقة والإنفاق،